السلام عليكم. اليوم غادي نكتشفوا مادتين اللي تنستعملوه في لي سوبر مارشي، في المحلات د الحوايج ديال لي دروغري، وفي جميع المحلات اللي تيحتاجوا ستوك وتيحتاجوا يتبعوا المبيعات ديالهم من المحل ديالهم ولا من ان سيت اي كوميرس. دونك هاد لا بريزونطاسيون غادي تكون غادي نبينو فيها ثلاثة د الحوايج: اللوجيسيال اللي غادي يخدم في لاكاس ولا في الاورديناتور ديال المحل، لو سيت اي كوميرس اللي غادي يكون ديال المحل مسانكرونيزي مع المحل فين كاينه لاكاس ولا فين كاين الاورديناتور ديال لا جيستيون، والتليفون اللي تيمكننا نتبعو فيه المبيعات بشكل فوري. بسم الله. الوغ اول حاجه كي تتلاحظوا فاش ندخلوا للسيستم ديال لاكاس ولا ديال لا جيستيون تنمشيو لابارتي اللي فيها لاكاس. دونك البلاصه اللي فيها لاكاس اي منتوج تتشوفوه هنا غادي تلقاوه في السيت، واي منتوج زدناه هنا غادي يتزاد في السيت، واي منتوج بدلنا له الثمن غادي يتبدل في السيت، واي كاتيجوري الى اخره. دونك كي تلاحظوا معايا هنايا هاد لي كاتيجوري اللي عندنا هنا هما اللي غادي نلقاوهم هنايا. دونك تتكون واحد لا سانكرونيزاسيون اون طون ريال اللي تتكون فوريه تقريبا. غادي نديرو واحد ال- ال- المنتوج غادي نزيدوه عندنا في لاكيس. نفرض غادي نزيدو عندنا هاد المنتوج هذا اللي هنا. الوغ هاد المنتوج سميتو يوريا اوسيرا. تنكتبو السمية ديال المنتوج اوسيرا بلس وتنعطيو الثمن ديالو وتنعطيو التصويره ديالو. دونك هنا فين كاين لافونتاج هو اننا حنا فاش غادي نبداو ندخلو هاد الشيء في لاكيس اوتوماتيكمون غادي يمشي للسيت. هنا غادي نعزلو فين خصو يخرج، لا في لاكيس لا في السيت، غادي نديرو في برودوي سوان وغادي نسجلو. الوغ فاش نسجلو تتلاحظوا معايا هنا في برودوي سوان الا مشينا للسيت ما عنديش هاد المنتوج ديال اوسيرا، يلا زدناه. دونك ها هو دا اوسيرا يوريا بلس ودرنا له 230 درهم. دونك دابا غادي نمشيو للسيت ناكتواليزيوه. الوغ دابا الا مشينا لاباج برينسيبال هو تزاد لنا اوسيرا بلس 230 درهم وتيتزاد حتى في الكاتيجوري هنايا. الوغ ناحية ستوك هاد البرودوي مازال ما دخلتوش في ستوك، غوبتور دو ستوك. عندي جوج طرق باش ندخلو في ستوك اللي ديجا خدام بالسيستم ديالنا ديال المتين، عارف بانه في لا فيرسيون القديمه تيمكننا ندخلوه من اجوتي بون دو ريسبسيون وتنعزلو المنتوج وتن انغيستريوه. بحال دابا عندي منه 100 حبه، وهنا تنعطيلو البري داشا باش نبدا نحسب البينيفيس ديالي. دونك انا شاريه ب 180 درهم. الوغ هنا مور ما دخلت الستوك ديالي، دونك هاد او سيغا هذا شاري منه 100 حبه. هاد الستوك هذا اوتوماتيكمون الا جينا للسيت و اكتواليزيناه هي دازت 100 اون ستوك. دونك كي تلاحظوا تقريبا لا كومونيكاسيون تقريبا انستونطاني. لافونتاج الثاني هو هاد او سيغا الا بعتو من السيت راه غادي تقطع من الستوك، ولا بعتو عاوتاني من لاكاس غادي تقطع من الستوك. دونك لنفرض غادي نجي لاكاس برودوي سوان او سيغا، خلاص او سيغا تيمكن لي نطابيه بالكود افار، يمكن لي ندخلو الكود افار ديالو. غادي نشوفوها في التالي ديال الفيديو. دونك هنا الا بعت لنفرض 3 د الحبات من لاكيس، الا بعت 3 د الحبات من لاكيس، الا جينا دابا للسيت لهنا ودرنا اكتواليزي
تلاحظوا بانهم تقطعوا من السيت، سيتادير اي حاجه بعناها من لاكيس تتقطع من السيت. ونا جا داك الكليان ورد لنا شي حاجه بحال دابا رد لنا هاد المنتوج هذا، رد لينا واحد تيعاود يتزاد في السيت. دونك درت له ان رومبورسمون للكليان. دونك شحال كان عندي هنايا 97 في السيت، ان اكtualiزيو. خلاص هادشي راه كلشي تيدوز عبر انترنت. ها هي رجعت عندي 98 في ستوك. دونك لا سانكرونيزاسيون تدوز اون طون ريال. الوغ دابا الا مشينا لابليكاسيون ديال التليفون اللي هي هنا، تيكون عندكم واحد اللوغين وواحد لو مود باس. دونك هنايا غادي نديرو ديمو. فاش تنديرو اللوغين والمود باس تيمكننا يخرجوا لنا هنايا جميع المحلات اللي عندنا خدامين بالسيستم ديالنا. بحال دابا الا كان عندكم 3 ولا 4 ولا 10 ولا 20 محل، تيمكن لكم تتبعوا المبيعات ديالهم كاملين من هاد لابليكاسيون اللي تتانستالا في التليفونات ولا في الطابلات ولا في لي زورديناتور. من اي بلاصه يمكن لكم تخدموا هاد لابليكاسيون. هنايا الا بركت على المغازان، دونك هنايا عندي الغوسيطه ديال 820 درهم ديال اليوم، تعطيك لا غوسيط دو ولا دات ديال اليوم. هنا تعطيك ديال الشهر، هنا تعطيك ديال العام. هنا هذاك الغوتور اللي ردينا ديال فاش درنا داك لو رومبورسمون تيبان لك هنايا. هنا عطيتي شي حاجه فابور، وهنا تعطيك غرافيك بالنهار بالشهر وبالعام. وهنا تعطيك لي 5 ديال المبيعات الاخرى اللي دازت في السيستم، تتبان هنا وشكون دوزها. وهنا تعطيك الا كان شي منتوج، هو دابا داك يوريا او سيران اللي ردينا تيبان لك بانه راه لادمينستراتور ولا السميه ديال داك لومبلويي رجع داك المنتوج. دونك هنا تعطيك لي 5 ميور فونت ديال البرودوي. الوغ من ناحيه اخرى الا جينا و هذا سميتو لاكيس هنا، يمكننا نخدمو بواحد الطريقه اخرى للستوك. حيت كي قلت لكم اللي مولف يخدم بماتين ستوك، لي كليون ديالنا اللي ديجا عندهم ماتين تيدخلوا ستوك. هنا لا فيرسيون 2021 عندنا لافونتاج اننا بحال دابا شي منتوج، بحال دابا هاد المنتوج ما داخلش عندنا في ستوك، هاد لي غوتوار دو نيفو لا عندنا ديجا في ستوك. غادي نمشيو لشي واحد اخر، هاد ديكسيت هذا ما دخلش عندنا في ستوك. لا تا هو داخل عندنا في ستوك. واخا غنشوفو شي منتوج ما داخلش. سكرابل هذا موان 2. ها هو دا مونوبولي. الوغ لو مونوبولي ما دخلش عندنا في ستوك. فعود ما ندخلو بون دو ريسبسيون غادي يمكن ندخلو ديريكتومون من لهنا، لحقاش كاين محلات ما عندهمش الوقت فين يدخلوا ستوك بالبون دو ريسبسيون بالفورنيسور، تيبغيو يخدموا بواحد السرعه زعما يخدموا مرتاحين شويه. تيمكن له يجي هنا يدير بحال دابا عنده 4 اون ستوك ويجي لهنا ويدير نيشان البري داشا بحال هكا. دونك حتى هي طريقه اخرى اللي كنت باغي نوريكم ديال ستوك. تيمكن لكم دونك هنا عندي 4. دونك دابا الا مشيت للمونوبولي فوالا، دونك هي دازت 4 اون ستوك. دونك ويمكننا نخدمو بهم بجوج. بحال دابا هاد المنتوج هذا ندخل كونتيتي د ستوك مانويل و كونتيتي د ستوك بالبون دو ريسبسيون، ممكن نخدمو بهم بجوج بامكاننا. بحال دابا الا كنتو مزروبين شي مره ما عندكمش الوقت فين تدخلو البون دو ريسبسيون حيت طويل، حيت ما عندكمش الوقت وبغيتو ضروري يتزاد في ستوك، تيمكن لكم دغيا تزيدوه من هنايا واخا راه ديجا عندنا ان بون دو ريسبسيون هنا. دونك هذه الفيديو الاولى ان شاء الله غادي تكون واحد الفيديو مور هذه فين غادي نزيدو نوضحوا شي حوايج ما بين لا سانكرونيزاسيون. شكرا.